اقول كريم يا برق ساري خندق القاع واسقع عروقها وشقك، كريم يا برق ساري خندق القاع واسقع عروقها وشقك، شخوط لقلم كانها فيه خمرة وزرقة وسط السماء يوم ساق على سنة هجته شاهدت قابص وبرقة وسوريا والعرق، شخوط لقلم كانها فيه حمرة وزرقة وسط السماء يوم ساق على سنة هجته شاهدت قابص وبرقة وسوريا والعراق، يسوقها سوق يوم انهل من كل غدقة من الثقال غداق انهل هل الدبع لانهل من كل ورقة والجو بالغيم ضاق طرخ غثيرة وقيعانه بالمواج غرقة وراقد الليل فاق مثار ما قطنا شفته ولا عاد بلقى مثل علي الطلاق. على مزابير مكسيها بثدة وعلقة مهام للريرات مرعى المغاتير كم من فج منحر وعمقى كانها هجون السباق ما مثلها اي منقيه مع من ترقى واهل الغنم والنياق. راحت على البارق اللي لاخر الليل مفقع هذا الخواطر وشاق يقعد على دار يتوثق عليها ويبقى على ديار الرفاق ديار صدقه اللي عرفهم ومنع الصدقه ما يسمعوه للنفاق على عهود الرفاقة دايم الدايم رفقة تموا على الاتفاق لطلع بهم للسماء العليا ولصعد ولرقى فوق الشداد الطباق لتعب على من ولتهقى مع من تهقى الكل ملفوف ساق يا جوز يا لوز يا رمان راوي ومنقى مسجفات دقاق متعلقة فيك العود الرطب كل عنقى ابلغ معاني العناق مصيون من مكتب خامل وابو نفس حمقى ما طال غصنه وذاك سلامتكم.